عالسلامة ومرحبا بكم. اليوم جبت لكم شاباتي بنين وخفيف وسهل. نبداو نحطو كيلو فرينة، 3 مغارف زيت، شطر مغرفة ملح، غرفة سكر، sachet خميرة متاع خبز. نسخنو نفترو شوية ماء ونخلطو، نخلطوها مليح. بالنسبة للخميرة الكيلو عليه 10 غرامات قرطاس برك، خاطر الصيف الدنيا سخونة، وفي الشتاء نعملو 2 قراطس على الكيلو. ونعركوها مليح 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 لين تترشق، لين تولي تترشق. نغطيوها خليوها نصيف ساعة من زمان خاطر الدنيا سخونة. بعد ما ارتاحت نصيف ساعة نحيو منها الهواء، نبداو نشكلو فيها. نحطو الفارينة، نرشو الفارينة على المنديلة ونقصو ونشكلو، نشكلوها قريصات. حتى لين نكملوها الكل. الكيلو قادري 9 كعبات. كملناها تو كان نرشو عليها من فوق شوية فرينة ونغطيوها، نخليوها ربع ساعة، نرجعوا لها. وفي ربع ساعة رجعنا لها تو كان باش نشكلوها، نحلوها، نحط نرشو شوية فرينة ونحلو بالقلقين، ما نحلوهاش برشا كيما تراو، ما نحلوهاش برشا. ونقعدو نشكلو هكاكا حتى لين نكملو القريصات 9. بعد ما كملت حليتهم الكل، نخليوها نغطيوها ونخليوها دريج ولا درجين من الزمان، ونرجعو باش نطيبو. وتويكايا رجعنا باش نطيبوها. ناخذو القلاي نخلوها على نار متوسطة ونحطوها بالسياسة، وفي سما نقلبو، نقعدو نقلبو من جهتين حتى لين تحمر. في الاخر نولي نقيموها ونقعدو نطيبو فك الحروف، نطيبو في الحروف نتاعها. هذاك لازمك تطيب الحروف لازمة. ونقعدو هكاك نطيبو لين نكملو القريصات الكل. وتو كملنا القريصات طيبناهم الكل. الشاباتي جا بنين برشا، كل واحد وشنو باش يحشي، كل واحد شنو باش يحشي. انا تو كي حطيت كعيب عظم، شويه ملح، شويه فلفل اكحل، بصل، معدنوس، باش نعملو هذايا العجه. كل قرصه نعملو لها هذايا الخليط، نحلوها في القلاي، خليها على نار ضعيفه باش ما تحرقش من. وتويكية باش نحشيو الشاباتي، وكل واحد وقدير وقدر، كل واحد باش يحشي، كل واحد وشنو يحب. حطيت شوية هريسة، جبن، طابع جبن حليته مع الهريسة، شوية تن، نحطو التن، ونحطو هذه العجة اللي قديتها ونسكروها. ومصلي على النبي. الشاباتي جا بنين برشا، جربوا الطريقة هذه وبنين برشا، وصحة وبشفاء ليكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.